له ولا مقارن له ولا مكاتب له ولا مداني له ولا مضارع له ولا جلد بلد ولد جسد رسم وجزء ونزو ومزملا ولا جذب وصف عيب كعب بيت خصملا ولا مقارن له ولا مكاثم له ولا مداني له ولا مضارع له ولا مناظر له ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يشرك في ذاته وصفاته وعاداته وآياته أو يعبد لغيره من نبي وولي وتقي ونقي ونسيم وهزيم وجميل وسعير وكبير فعليه الخسران والوبال. ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا مؤيدنا مخدومنا ممدومنا معصومنا مقسومنا مقصودنا أجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأكبل الخلق وأوسط الخلق وأطهر الخلق وأنور الخلق من الحسن والصدارة والولاية والحكاية والعناية والأمانة والإمامة أعلانا وأجلانا وأتقانا وأزهدنا وأرفقنا وأنورنا وأصدرنا وأكبرنا أمر أكبر أجدر أكفل أوسط أنور أجمل أكمل له ثم نشهد أن حبيب ربنا وصمدنا محبوب جدلنا ونزلنا ووصلنا إيماننا مبين فرقاننا هادي سبيلنا رونق جدراننا هو عدوة نزمة قدوة رتبة أسوة حسنة وبدلائله القاهرة الغالبة الظاهرة الباطن صعد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشف الدجى ثم دنا فتدلى ثم دنا